السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنبتدي فيديو جديد عن البرق والرعد. فطبعا كلنا عارفين ان في ظواهر كونية كتير، منها المفيد ومنها الضار. المفيد زي الامطار والسلوك، ومنها الضار والمدمر، يعني زي الفيضانات والزلازل والبراكين. وزي ما قال ربنا في كتابه الكريم: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. وهنتكلم عن أسباب حدوث البرق. البرق بيحدث بسبب تقابل سحابتين، واحدة فيهم بتكون شحنة موجبة كهربائية، واحدة فيهم بتكون شحنة كهربائية سالبة، فبينتج عن التقاء السحابتين دول أو تلامسهم، يعني الضوء اللي احنا بنشوفه في السماء اللي بيعرف باسم البرق. فالضوء ده بيبقى متقطع في السماء وبيبقى قريب أوي من الأرض، فالشحنات دي بتتفرغ عن طريق إصدار صوت الرعد اللي احنا طبعا كلنا بنسمعه. ومن رحمة ربنا بينا إنه خلى أغلبية البرق في المسطحات المائية، فعلشان كده مش هيأثر علينا، وممكن تضر الناس اللي موجودة على اليابس، مما بيؤدي ده لاحتراقهم أو وفاتهم. نتكلم بقى شوية عن الرعد. يلا بينا. الرعد بيحدث بسبب حدوث البرق. هو عبارة عن الصوت الانفجاري اللي بيحدث في السماء، وبيختلف صوت الرعد من وقت للتاني. فطبعا الرعد ساعات بنسمعه قوي، وساعات بنسمعه منخفض، وساعات بنسمعه قوي مرعب. هو بيختلف حسب قوة البرق. والبرق والرعد مرتبطين ببعض جدا، فالرعد بيحدث بعد البرق على طول، وبنسمي الظاهرة دي باسم الصاعقة. وبيحصل البرق قبل الرعد لأن ضوء البرق أسرع من صوت الرعد. وأكيد كل حاجة زي ما ليها ضرر ليها فايدة. تعالوا بقى نشوف فوائد البرق. يلا بينا. البرق بيتخلص من الجراثيم والبكتيريا والتراب اللي بيبقى موجود في الجو، علشان كده بنلاقي ان بيبقى ريحة حلوة كده في الجو في حدوث البرق او الامطار. وكمان البرق بيعمل على تسميد النبات، فبالتالي بيحصل النبات على السماد طبيعي. وهنا تكون خلصت حلقتنا النهاردة. وما تنساش تعمل سبسكرايب لو اول مرة تشوفنا، ولو مش عامل اعمل وفعل زر الجرس واللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.